हज़रत उस्ताद मोहतरम की खिदमत में इंतहाई अदब और एहतराम के साथ दरख्वास्त करते हैं कि अपने मुतनव्वे लहजों से हम सबको महसूस फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يا رب، ما شاء الله. واعلموا أن فيكم رسول الله ما شاء الله. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله ما شاء الله. أحسنتم. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. وفقنا يا رب، ما شاء الله. وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. سلام، سلمنا يا رب. أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة. ما شاء الله، ما شاء الله. والله عليم حكيم. ما شاء الله. جميل. أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة. ما شاء الله. والله عليم حكيم. الله ما شاء الله. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. ما شاء الله. محمود ما شاء الله. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي بينهما بالعدل. ما شاء الله. مين بديت وأقسطوا
شاء الله. وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. ما شاء الله. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. ما شاء الله. واتقوا الله لعلكم ترحمون. ما شاء الله. يرحمنا يا رب. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. ما شاء الله. الله. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. ما شاء الله يا أستاذ. ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. ما شاء الله. أحسنت. ما شاء الله. تكبير. ما شاء الله. ما شاء الله. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. ما شاء الله. جميل جميل. ما شاء الله. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا الظن إن بعض الظن إثم. ما شاء الله. ما شاء الله. جد ما شاء الله أستاذ. ما شاء الله. إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. ما شاء الله. جميل جدا يا أستاذ. ما شاء الله.
إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ما شاء الله. الله إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا ما شاء الله. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله ما شاء الله. اتقوا الله. ما شاء الله. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله ما شاء الله. ما شاء الله. زينتم. واتقوا الله إن الله تواب رحيم الله الله. ما شاء الله. واتقوا الله إن الله تواب رحيم ما شاء الله. زدنا زدنا أستاذ. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد يا رب. والنجم إذا هوى ما شاء الله. ما ضل صاحبكم وما غوى ما شاء الله. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى ما شاء الله. والنجم إذا وما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى ما شاء الله. تكبير تكبير. ما شاء الله. ما شاء الله. علمه شديد القوى ذو مرة أي ما شاء الله. فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ما شاء الله. زينتم أحسنتم. ما شاء الله. جميل جدا. ما شاء الله. والنجم إذا وما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق
أوحى. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله، ما شاء الله. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ما شاء الله. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. ما شاء الله. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ما شاء الله، تكبير. ما شاء الله يا أستاذ، ما شاء الله، زينتم جميل جدا، ما شاء الله. أفتمارونه على ما يرى. أفتمارونه على ما يرى. ما شاء الله. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. ما شاء الله ما شاء الله، سبحانك يا رب، ما شاء الله، جميل جميل. إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. الله ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. أي ما شاء الله. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. على رسول الله وصحبه الأخيار. ما شاء الله يا أستاذ، ما شاء الله، جزاكم الله. मुबारक हो शगे हर दो सरा तशरीफ ले आए। मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफ़ा तशरीफ ले आए। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि